مرحبا، حكيت لكم عن النتائج اللي استعملتها بالنسبة لتساقط الشعر كان عندي هنا أو الفراغات. بس شنو، ما يصير تكون أصلع نهائيا تجي تستعمل هاي الحركة، لأنه ما تفيد وياك. لازم دا يوقع شعرك أو دا يوقع شعرك أو دا يخف وتستعملين هاي الطريقة. هسه انطيكم المواد مثل ما وعدتكم تستعملوه، بس شنو، مو أقل من شهر تستعملون هاي المواد. تحطون كميات مناسبة ومتساوية، يعني عسل، هنا أنا عندي خاشوقة عسل، castor oil، هذا castor oil ايضا نفس الكمية راح نحط مع العسل، راح نحط castor oil. واخر شي راح نستعمل زيت الثوم، ايضا نفس الكمية. نخلط المواد كلها تتجانس ونجي نطبخها على شعرنا ونعوفها تقريبا 10 دقائق او نص ساعة، وبعدين نجي نسبح.